اللي معناتها بديت الجيش واني توا اني déjà عديتهم معايا في شمس وصورتهم معناها باش على اساس نعديهم في حدا بعض. انا راهو هو اسمع معلومة كان يحبك، معناها هما توا قالوا راهو كان بودنا معناها لو ان معناها السيد الكاتب العام للاتحاد الجهوي للشغل توزر كان يجي يسمعنا ولا ينادينا ولا ربما معناها فهمني، وانا نعول عليك معناها فهمتني طرقيا على اساس انا حضير في بالنسبة للمعتمديه للجيش وبالنسبة للقصر البلدية معناها فهمتني في البلدية. اسمعني انت مكوية، احنا يعني تو ربما خاطر تو عندك الملف نتاع عائلة الشهداء نهار الاثنين نتاع في الجيش نخدم فيه المعزبه الغربية باش نعدوه في 9 مساء. معناها الوقت ما عادش يزدي توا. شوف كيفاش انت حاول، هاو هم تو خيال نسمعوهم. انا مستعد نجيكم حتى نهار نحضروها جلسه كان باش تنعقد انت وياهم وتشوفوا كيفاش معاهم نحضروها احنا كاعلام وكل شيء ونحاولوا نعدوا منها وناخذوكم معنا على مستوى اذاعي وعلى مستوى معنا التلفزي. باهي باهي ما يسالش واضح. باهي ربي معك وني اسمع تو نكلمك خويا يعيشك وحسن اخلاقك.